Çok teşekkür ediyorum. احنا نتشكركم طبعا. Türkiye, Musul'un ve Irak'ın imarına önem veriyor. انتم بالنسبه للموصل يعني اكو شيء مهم بالنسبه بين تركيا وبين اهل الموصل. Türkiye, Irak'ın yanındadır, Türkiye, Musul'un yanındadır. تركيا بصف موصل وموصل بصف تركيا. Dolayısıyla inşallah bu havaalanı da yapılırsa وان شاء Musul الله için çok المطار güzel olacak. الموصل سيتعمر. احنا صار لنا تقريبا 20 سنه شركه تركيه موجودين ان شاء الله بالموصل. 20 سنة العراق. بالعراق عامه يعني هم كاستثمار صار. Buradaki havalanında biz benzer üç alternatifte teklif sunduk. احنا دخلنا هناك كلفنا احنا ونشوف هسه. İçeride هاي الداخل مالته. اليوم شرفنا سعادة القنصل التركي بالموصل الأستاذ محمد، وزارنا وكان لنا حديث اليوم حول مطار الموصل. وصلنا إلى اتفاق أنه احنا راح ننقل ما تم الاتفاق عليه، أنه نذهب باتجاه الاستثمار لمطار الموصل، لكن ذلك يعتمد على القرار في بغداد. إن شاء الله قريبا احنا والأخوان المختصين بهذا الشأن راح نذهب إلى بغداد ونناقش الأمر حول ذهابنا إلى الاستثمار بالنسبة إلى مطار الموصل، وبعد ذلك أيضا راح تجري مناقشات حول الشروط بالنسبة للاستثمار. Sayın Valimizin ve Irak, Musul vilayet yetkililerini bilgilendirmek için Musul'a geldik. احنا بالنسبه اجينا للشرق الموصل ويا سيد المحافظ اجتمعنا ومره ثانيه هذا يعتبر علينا. Musul'un yeniden imarına Türkiye katkıda bulunmak istiyor. وبالنسبه لتركيا يريد يتدخل بعمار الموصل. Türk şirketleri, Türk işçileri Musul'da sahada çalışıyorlar. الشركات التركيه واعمار التركيه موجودين حاليا في محافظه نينوى. Bugünkü ziyaretimiz de Musul Havaalanı'nın yeniden açılmasıyla ilgiliydi. وهاليوم زيارتنا كانت الى اعمار مطار الموصل. Bir Türk girişimi, Türk konsorsiyumu Musul Havaalanı'nın yapılmasına ve işletilmesine talip. Bu konuda proje hakkında Sayın Valimize ve yetkililere bilgiler verdik. أنا بالنسبة يعني القنصل التركية دخلنا إلى هذا العمل لهذا المشروع في سبيل حتى نتعاون ويا السيد المحافظ بإعمار المطار. Ben inanıyorum ki Irak hükümeti ve Ninova Valiliğinin desteğiyle havaalanı projesi Türk firmasına verilir ve kısa sürede havaalanı Musulluların hizmetine girer. وأنا واقع طبعا من هذا الشيء مساعدة من الحكومة العراقية ومن محافظة نينوى هذا بأسرع وقت حيكون جاهز المطار الموصل. Buradan yapılacak ilk uçak seferinde de ben de olmak istiyorum. وأول طيران أنا حكون بها إن شاء الله. Sayın Valimizle birlikte, ويا جناب سيد المحافظ. Diğer Ninovalı yetkililerle birlikte ve Ninova halkıyla birlikte. ويا أهل الموصل ويا نينوى كلهم يعني. İnşallah ilk seferi de Musul'dan İstanbul'a yaparız. وإن شاء الله أول طيران منا من موصل إلى اسطنبول.